معكم سمية ديزاينر. اليوم جيت لكم فيديو جديد على القناة، والدرس ديال اليوم غادي نديرو تطبيقات على باتفندر. كنا ديجا شرحنا الدرس على باتفندر، شرحت لكم كل حاجة بوحدها شنو الدور ديالها، واليوم غادي نديرو البراتيك. اول حاجة غادي دائما نجبدو الباتفندر من فونيتر باتفندر، غادي نديرو ناخدو سيركل، فوالا نعطيو كونتور، ناخدو هاد السيركل، نعاودو نديرو الت، نديرو واحد هكايا يجي واحد بحال هكا، ونعاودو تاني نديرو الت ونكوبيو واحد اخر، ونعاودو تاني نديرو الت ونكوبيو واحد اخر هنا. فوالا غادي نسيليكسيوني كلشي، وغادي ندير ديفيزيون كيف شرحت لكم في الدرس السابق. ديفيزيون انها كتقسم لينا هذاك ما بين تقاطع كتقسم لينا الاشكال، يعني كيولوا على شكل هكا اجزاء. المهم انا غادي ندير ديفيزيون، غادي ندير ديسوسي باش تشوفوا معايا. فوالا هو قسموا ليا شكل اجزاء. غنديرو ديفيزيون، نعاودوها، غادي نحيدو هاد الشكل، نحيدو هذا لابارتي، نحيدوها، نحيدو هاد لابارتي، ونحيدو هادي، نحيدو هادي حتى هي غنحيدوها. فوالا غناخدو هاد لابارتي مع هاد لابارتي، غادي نديرو اجوت فورم كيف ديجا شرحت لكم في الدرس السابق. غنديرو اجوت فورم، فوالا غيولي عندنا يعني فورم وحده، يعني غيولي جزء واحد، جمعنا هذاك الجزء مع هذا الجزء اللي كان هنايا. بنفس الطريقه غناخدو هذا الجزء مع هذا، غادي نديرو اجوت فورم، وغناخدو هذا الجزء مع هذا الجزء هذا، وغادي نديرو اجوت فورم. فوالا عطانا هذا الشكل. غادي ديجا صايبت هاد الكولور باش مطولش عليكم لا فيديو، تسهل عليكم الخدمه. غناخدو هاد لابارتي، غادي نعطيوها هاد لا كولور، غناخدو هادي، ناخدو هادي، نعطيوها هاد لا كولور، غناخدو هادي ونعطيو هاد لا كولور. فوالا كيجينا على هاد الشكل بحال هكا. هذا اللوغو. مازال غادي نكملو، غادي ناخدو الا بغيتو تزيدو باش يبان انه اللوغو باش يبان اكثر، ناخدو مثلا نديرو كونترول جي، نديرو الت وشيفت، هذا غنرجعو كونتور، نرجعو كونتور في البيض، نحيدو ليه الفون، وغادي نديرو لالينومون. فوالا باش كيبان لك بحال هنا بحال كاين ما بين هاد القطعه وهاد القطعه كاين هذا ليسباس بيض، وغير كونتور تقدر تزيد فيه، تقدر تخليه هكا اللي بغيتو. غادي نديرو واحد لومبر هنا لتحت، هو ديجا انا قاديتو باش يسهل لنا الخدمه. كبروه شويه بحال هكا. عندكم هنا لوباسيتي ديجا ناقصه منه، تقدروا تزيدوا تنقصوا منه ولا باش تزيدوا فيه على حسب. من الاحسن لومبر يجي ناقص باش يبان داك، يبان غيال. نزيدو مازال نقصوه، نخليو غير 10. فوالا باش يبان لينا شويه غيال. تما نقصتيني من لوباسيتي ديالو، تما كيبان داك لومبر حقيقي. فوالا هادشي. ناخدو تكست، نكتبو، نديرو تي، غادي نكتبو لوغو ديزاين،
نكبروها هكايا، نديرو كونترول تي نبدلو ليها البوليس. فوالا البوليس هنايا. تقدروا بحال مثلا هاد لابارتي هادي تغلطوها تعطيوها بولد كيجي بحال هكا، وتقدروا تعطيوه كامل سيليكسيونيو كامل يجي بولد. نتوما على حسب نتوما هادي تقدروا تعطيوها تاني ديروها بلاك. هادي نعطيوها ريجولار. فوالا ناخدو هاد اللوغو معاها، غادي نالينيو معاها باش تجي في السونتر. نحاول نهبطوها شويه تقدروا تحكموا فيها تصغروها شويه هكايا. غادي نعاودو نكتبو التكست ونديرو كرياتيف اكزامبل باش هذا بحال سلوغان كرياتيف. اما كتكبروه من شيفت الت كيف شرحت لكم، ولا كتجيو هنايا وكتبقاو تكبروه بحال لكم، يعني يبقى لكم اختيار. غادي نالينيو مع التكست، نحاولوا اننا نفرقوا هذوك اللي ما بين الحرف والحرف. غنديرو الت فلاش الت داك السهم اللي كيكون عندنا هكا في الكلافي، ونحاول نصغرو واحد شويه ونالينيو عاوتاني مع التكست نطولو شويه هكا. غادي نديرو واحد الخط هنايا نعطيوه كونتور يونيفورم، نعطيو هاد لافورم هادي ونزيدو في الكونتور باش يبان لينا اكثر. فوالا غنديرو هنايا نديرو الت شيفت وغنديرو ليه الميغوار، نديرو اوكي. فوالا يجي بهذا الشكل. فوالا هو اللوغو ديالنا قادينه. كيجينا هاد اللوغو بحال هاد الشكل، نديرو كونترول جي. غنديرو واحد المربع هنايا يجي في لاغيير بلون، نحاول نعطيو هاد لا كولور. غنديرو ديسبوزيسيون لاغيير بلون، غنعطيو الديغرادي باش يبان لينا اكثر. ديغرادي غنديرو الديغرادي باش يبان لينا هنايا. نسبريميو هادو، ديجا شرحت لكم الديغرادي كيفاش تخدموا به. نحاول نعطيو بيض من احسن جمله، نعطيو بيض. كاينه الطريقه كيف قلت لكم كتجيبوا لا كولور تجلسوها هنا، ولا كديروا بليس وكديروا دوبل كليك وكتاخذوا لا كولور هنا. اللي ما شافش الدرس ديال الديكاري ديال لي كولور يرجع يشوف الدرس ديال لي ديكاري راه ديجا شرحته. فوالا ديكاري بحال هكا. نحاول اللوغو نسونطريو. فوالا تنشوفوا لا كولور اللي غادي يجي معاه مزيان. فوالا هكا كيبان احسن. يعني هذه الطريقه انني
خدمت باللوغو، خدمت اللوغو بالباتش فيندر، يعني كيف الصايبت هذه غير بالباتش فيندر، باش تعرفوا ان الباتش فيندر مهمه بزاف وعنده دور كبير في باش ديروا لا كرياسيون ديال اي لوغو. دونك غادي نصايبوا اللوغو الثاني، غادي نحاولوا نديرو سيركل، شوفوا معايا، غنبداو الكونتور، نحيدو ليه الفون، غادي نديرو سيركل اخر، نديرو دائما الت و شيفت باش تبقى لينا في نفس هذا، يعني ما يجيناش هكا لتحت ولا في نفس السطر. كتشوفوا معايا غادي نصغروا هذا السيركل، سيليكسيونيو نجيبوها هكا، غنسيليكسيونيو بجوجهم وغادي نديرو سوستراكسيون. فوالا هاي عطاتنا هاد الشكل هكايا. غادي نديرو بشكل اخر، نديرو دائره تكون غير صغار من هادي، ونعاودو نديرو دائره اخرى، نديرو الت، نعاودو نصغروها، نحاولو نجيبوها هكايا. انا ما غتبانش لينا، من الاحسن نعطيوها لها كولور باش تبان لينا. فوالا غادي نديرو اكسكلوزيون. فوالا ملي عطيناها لها كولور عاد بانت لينا. دونك هادي غادي نديرو الت، نديرو ميغوار، اوكي، نحاول نصغروها. المهم نتوما كتبقاو ديرو اشكال هندسيه كتحكموا فيها كيما بغيتو باش تقدروا ديروا لا كرياسيون ديال اللوغو. المهم نتوما كتبقاو تبدعوا كيف ما بغيتو، والباتش فيندر راك شفتوا كيف خدمت به. يعني انا نحاول انني نعطيه لا كولور، ناخذ لا كولور، ناخذ هذا لا كولور، هذا غنبقى الديغرادي، هذا تا هو غنعطيه الديغرادي، ولكن غنجي هنا غنقلبو باش يعطيني واحد ليفي زوين. بنفس الطريقه نعطيه الديغرادي، غادي نديرو التكست، نديرو الايكو ديزاين، نديرو كونترول تي ونبدلو لا بوليس، باش نبدلو لا بوليس باش نخليوها هكايا. وانتوما دائما حرين نخليو هاد لا بوليس، نحاولو نكبروه شويه، نكتبو كرياتيف، علينا هنايا مع التكست نديرو لالينيومون كبر شويه بحال هكا، ناخدو واحد ريكتانغل ونعطيوه نفس لا كولور اللي عطيناها في اللوغو، نحطو واحد شويه. فوالا نحاولو التكست نجبدوه بوحدو باش نالينيو مع اللوغو. بنفس الطريقه غادي ندير ريكتانغل، ديسبوزيسيون لاريير بلان، نحاول نعطيه ديغرادي، فناتر ديغرادي، نحاول نقص من هاد لا كولور باش يبان لي انا هنايا. نالينيو مع
مع البلان طرافاي، وتقدروا تبدلوا لا كولور ديال التكست. نحاول نبدلو لا كولور ديال التكست. فوالا هنا نحاولو نعطيو لا كولور بلون باش يزيد يبان لينا اكثر اللوغو، مازال مبانش. نعطيو واحد العمر. وهي هذا كيف كتشوفوا معايا، يعني خدمت بالبات فيندر، خدمت بالديفيزيون، خدمت بارجنت فورم، وخدمت ب هذا، خدمت باكسكلوزيون، خدمت بسوستراكسيون. كيف كتشوفوا معايا يعني بات فيندر مهمه بزاف باش كتعطيك، تقدر دير بها بزاف الاشكال الهندسيه، تقدر دير بها بزاف لي لوغو، ديرو كرياسيون ديال اللوغو اللي بغيتو. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه للبراتيك ديال البات فيندر. كيف شرحت لكم داك الدرس، شرحت لكم على البراتيك على البات فيندر. اليوم درنا براتيك باش تفهموا اكثر. كيف كتشوفوا معايا صايبت هاد جوج لي لوغو بالطريقه ديال، يعني صايبتهم غير باشكال هندسيه وخرجت منهم بالبات فيندر. قدرت انني نخرج منهم يعني شكل باش يعطيني لوغو ولا شكل هندسي. المهم كنتمنى اليوم هاد الدرس ديال اليوم تكون استفدتوا منه اكثر، وما تنساوش تشاركوا في القناه وديروا لي جيم، هكا غتزيدوا تدعموني اكثر. واللي عنده اي تساؤل يخليه لي في الكومونتير، وما نطولش عليكم. يلا السلام عليكم.